السلام عليكم ورحمة الله. طبعا تكلمنا في المقطع الماضي عن طريقة صحيحة للضرب باللكمة الأمامية بعد ما تكلمنا عن أدائها يعني على الهواء. واليوم بإذن الله بنتكلم عن اللكمة الدائرية والطريقة الصحيحة لأدائها أو للضرب فيها، وبعض الأخطاء اللي قد يقع فيها الممارس في هذه اللكمة، وكيف تستطيع أنك تؤدي هذه اللكمة بأقوى شكل ممكن. طبعا اللكمة الدائرية نفس ما تكلمنا عنها في السابق في البطاقة، من اللكمات اللي تستخدم في المسافة القريبة وغالبا ما توجه للجسم. طبعا في طريقتين أساسيتين لأداء هذه اللكمة، خلونا نتكلم عنهم قبل ما نبدأ في خطوات اللكم، لأن الخطوات هذه اللي بنتكلم عنها تنطبق على الطريقتين. الطريقة الأولى واللي هي أن الإيد تكون بالطول بهذا الشكل وتضرب بالهدف. الطريقة الثانية أن الإيد تكون أفقية بهذا الشكل وتضرب الهدف. طبعا الشيء الأساسي والأهم في هذه الطريقتين واللي يفرق فيهم، الشيء الأول والأساسي هو الممارس نفسه. أنت ترتاح بأي طريقة منهم تستخدمها، هذا أول شيء. طبعا ثاني شيء المنطقة اللي تضرب فيها بالجسم تفرق وين تضرب. طبعا ما بنتكلم بالتفصيل عن هذا النقطة في هذا المقطع، ولكن على حسب المكان اللي تضرب فيه في الجسم. أيضا إذا كنت تضرب عمودي أو أفقي هذا الشيء يأثر. والشيء الثالث والأخير اللي بنتكلم عنه من الملاحظات عن الفرق بين هذين اللكمتين، طبعا الطريقة هذه الطولية أسهل وأسلم، أسلم للكتف، خصوصا إذا كنت مبتدئ أو كنت يعني تعاني من مشاكل في الكتف. الأفضل أن تمارس هذه الطريقة. الطريقة الثانية واللي هي الأفقية قد يكون فيها يعني إذا أديتها بالشكل الصحيح قد يكون فيها دفع أكثر وتأثير أكبر، طبعا إذا أديتها بالشكل الصحيح وعلى حسب أيضا المكان اللي تضرب فيه، ولكن فيه خطورة الإصابة أكبر باعتبار أنه اعتماد اليد على الكتف في هذه الوضعية قد يكون أعلى، خصوصا كل ما طلعت الكتف للخارج أكثر. وطبعا نفس ما تلاحظون في هذه الوضعية صعب أنك ترفع الكتف فوق، لكن في هذه الوضعية أسهل أنك ترفع الكتف فوق. لذلك في الطريقة الأفقية دائما أسهل أنك تأذي كتفك في أدائها من الطريقة الطولية. طبعا هذه الثلاث نقاط، في نقاط غيرهم الله أعلم. هذه الثلاث نقاط هي الفرق الأساسي والأوضح بينهم. والحين بنبدأ بنوضح الطريقة الصحيحة للضرب في هذه اللكمة، وقد أستخدم الطريقة الطولية أو العرضية ما تفرق. طبعا هذه النقاط لك حتى تميز بينهم وتعرف أي واحد بتحتاج تستخدم أو ترتاح له. والحين نبدأ في الخطوات. في اللكمة الدائرية في الغالب ما تضرب الهدف من الأمام، تضرب الهدف من الجنب، تروح للجنب الهدف، أو حتى إذا كنت أمام الهدف تلف جسمك وتضرب أطراف الهدف. طبعا إذا كان شخص بتضربه على الجوانب، في الرأس على الجوانب الضربة تتوجه. فلذلك أنا الحين بوقف كذا وبوضح لكم الضربة بهذه الطريقة. طبعا الشيء الأول في هذه الضربة لابد أن تتحرك بالطريقة الصحيحة، الإيد موجهة للهدف، المرفق للأسفل بس ما قلنا حتى تتجنب إصابة الكتف. تحرك إيدك حتى تتعود على الحركة، تحرك إيدك نفس الشيء بإيدك اليمين، فقط تحرك اليد حتى تتعود على الحركة الصحيحة. طبعا إذا بدأت تحس
يعني شد غريب في الكتف، هذا معناه أنك قاعد تؤدي الضربة بشكل غير صحيح. فلا بد أن تهدى شوي وتركز على الحركة الصحيحة. بعد ما تعودت على حركة اليد. حركة اليد أيضا في منها نوعين. النوع الأول أو الطريقة الأولى أنك تلف جسمك وأنت راجع تنزل الإيد وتسحبها على الهدف. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية إذا ما كنت بتلف، إذا ما ترغب في اللف، من هنا تلف جهة الضربة وتنزل يدك بهذه الطريقة مع الدفع جهة الهدف. طبعا هذه أيضا تعتمد على المسافة بينك وبين الخصم. من الأمام بدون لف الجسم مع لف الجسم. طبعا بعد ما تتعود على الحركة الصحيحة، الحين تحتاج إلى إضافة القوة إلى الضربة. والخطوة الأولى لإضافة القوة إلى الضربة هو تحريك الجسم جهة الضربة. تمام؟ تحريك الجسم جهة الضربة. طبعا نحن في البداية حركنا اليد فقط، والحين بنلف الجسم مع الضربة. 1 2 3. يد اليمين 1 2 3. طبعا هذا كان فقط الجسم، بس ما تلاحظون اليد هنا ثابتة، الجسم بالجسم. تمام؟ حركة الجسم مع حركة اليد. طبعا بعد حركة الجسم حين ما في حركة ركبة في اللكمة الدائرية، عكس أو غير اللكمة الأمامية حركنا فيها الركبة جهة الضربة. الحين تلف أقدامك الاثنين، رجلينك الثنتين جهة الضربة. تحول جسمك كامل، القدمين مع الجسم. تمام؟ القدمين مع الجسم. القدمين مع الجسم. اليمين طبعا نفس الخطوات. والخطوة الأخيرة واللي هي فيها عكس اللكمة الأمامية، بعد اللف مع الضرب تنزل ركبتك أو تدفع ركبتك جهة الضربة. تمام؟ تلف تضرب وانت تدفع بركبتك جهة الضربة. تمام؟ والأيادي تحافظ عليهم فوق. تكرر التمرين باليمين واليسار. طبعا في اللكمات عموما بتحتاج أن إيدك تكون قوية. إذا إيدك مش قوية دائما تستطيع أن تلبس قفازات، أي نوع من أنواع القفازات، أو خصوصا إذا فيها يعني دعم للساعد بهذه الطريقة. نفس هذا يعني فيها دعم للرسغ لتجنب الإصابات. نفس ما تلاحظون الإيد العادية كيف تتحرك، الإيد مع القفازات نفس ما تلاحظون ما تطلع فوق كثير. تمام؟ والحزام هذا أيضا مع الشد، كل ما شديته أكثر كل ما كانت الحركة لليد أصعب، وهذا يحمي إيدك من الإصابات أثناء الضرب، أو تربط الربطة هذه على اليد. طبعا في الكاراتيه عموما ما نستخدم هذه الأشياء، ولكن نقوي نحن قبضتنا حتى نتعود على الصدمات ونقوي الجلد والعظام والعضلات، نفس ما تكلمنا في مقطع القبضة الحديدية. وإن شاء الله بنتكلم أكثر عن هذه القبضة في مقاطع أكثر، كيف تقوي قبضتك وكيف تستطيع أن تتحمل الضرب بدون قفازات إن شاء الله في
مقاطع قادمة. أي أسئلة في التعليقات؟ حياكم.